اي، لا تقول لي عامل. ليش، انت مو عامل ولا لا؟ وانت انا اللي سويتك، خاف تقول انا سويتك. زين، عندي لك سؤال وجواب. اي، تفضل. شنو غايتك من كتبت لي رساله راح افتح بيك بث وافشر عليك؟ هذا الحكي اكو حد يعرف بيه؟ شنو معناته؟ جاي اسالك سؤال، جاوبني. شنو يعني، انت العالم غشمه؟ لحظه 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 لحظه، جاي اسالك سؤال، جاوبني. عباس، انت شفت live ك 14,000، انت قمت لا لا، شيء بابا، انا ما ادور هاي السوالف. لا. انا يوميا اكتب لي. خليه يفتح تعليقات ويشوف انا مو مالتك. مثلك اخلي العالم تعلق وهذا. منو مثلك؟ ولاقي 20,000. عباس، انا ماني. ما ادور هاي السالفه. عباس، تطلبني بطلابه؟ ليش حكيت علي؟ إيه، انت رجال، تعال لي، الرجولة. انا جيت. انت مو انا حاكي عليك؟ ايه. انت مو رجال؟ ايه. تعال لي. اجيك. اذا رجال قدام العالم، لك شهر. ايه. اذا جيتني اسميك خوش زلمه واسد بثي وبعد ما افتح بث. زين. لك شهر. واذا حكيت عليك تجيني انت؟ والله اجيك. راح احكي عليك، تجيني؟ لا، هي لك فائده، بس ليش؟ تجيني؟ عباس، انا ايدي توصل. هسه انت مو تقول انا انت إيه، بالسويد. بادب، بس احكي بادب، احكي بادب. انا هسه غلط؟ تريد صراحه؟ ايه. والصراحه زعل. ايه. انت مو مستواي، انا قلت لك وانا قاعد ببيتي. واذا ما تقدر تسويها؟ انت طالبني مو؟ ايه. تعالي. لا، انا حكيت عليك، انت تجي. شوف، لما تخصني وكنا وشربنا، انا ما هاي احكي. الكلاوات عفن. انا راح هسه افتح بث لا يوصل 1000. هسه هاي الكلاوات عفن. هسه شنو كلاوات؟ انا مذيك؟ انت مو تقول انا بيتي واوصل لك؟ انا عندي دليل، وكلتك وشربتك وطلعتك. وحاجز لي ticket. طبعا. طلع الدليل، اذا طلعت الدليل هسه اسد ال live واقوم قدام العالم ازين شاربي بالقندره. تمام، واذا اعطيك الدليل؟ اعطيني. رحمه الله والديك. اذا اصلا انا كنت ما جاي يمك انا. لا. انا كنت رايح يم احمد وانت خابرت على احمد، احمد اخذني عليك. لا لا، اعطيك دليل ولا لا؟ انا كنت ما اعرفك. اعطيك دليل؟ اي، يلا اعطيني. okay، هدوء. يلا. اخوان، بس ما توصل مرحله بيناتنا واحد يعرف الثاني. لا، بس اعطيني دليل، انت حاجز ال ticket مال طياره. إيه، okay زين، راح اسالك سؤال. ايه. جوازك عندي لو لا؟ جوازي عندك؟ ايه. شنو عندك يعني؟ مو دزيت لي إياه حتى احجز لك. هاي شو قلت؟ اول ما جيتني. لا، مستحيل. اعطيك اسمك الرباعي؟ اعطيني. لا، بيناتنا هذا الاسم خاص. لا، تعطيني. اسمك لاري. اي، وبعد؟ ايه، انت مسيحي. وشنو بعد؟ لا، شنو؟ اعطيك صوره، اطلعها بال live. اعطيني بعد شنو؟ اطلع جوازك بال live، قول له طلعه طلعه. طلعه؟ تمام، راح اطلعك إياها. لا، انت مو طلع جواز، الجواز جزء احد معطيك اياه. اجابه يمي جوازك. بس طلع لي الحجز مال ال ticket، انت تقول انا حاجز لا، ال ticket. هو جوازك جابه يمي. لا، جوازي جزء انت، انا كنت خالي عرف من لا لا لا، داز لي إياه. انا كنت اثق بيك وخالي عرف. لا عمي، تعرف من وجوز داز لي؟ طقيت له صوره. لا، ابد ابد، شوف انت، انا عندي فيديوهات عليك مصلخ عبوسي يا حبيبي. هسه مصلح مو مصلح. اي، انا ما طلع فيديوهات، انا خوش زلمه، بس انت اللي بعتها وياي. تريد اراويك انت داز ال ticket مالك؟ لا، اذا انت رجال لا، انا خوش زلمه. طلع عباس. لي الحجز. عباس، محمد رشيد مو صاحبك ولا لا؟ اللي يحجز، اسمعني، اللي يحجز عنده يبقى التذكره. قولوا روح أمي وأبوي. بكل مكان. قولوا روح ام ابوي، انا ما داز جوازي وانا ما حاجز لك. هسه لو دعت امي انت ما حاجز لي. لا عاد، من جوازك وداز لي بالواتساب. ما لي علاقه، جوازي جزء طق. يعني اموري ما حاجز لك. بس انت حاجز لي ticket مال طياره؟ انا معطيك 100 يورو بيدك. انت ليش تظل تلف وتلور؟ نفس الشيء. انت حاجز لي ticket مال طياره وجايبني يمك؟ مو اني دزيت لاموري وانا طلعت فلوس، اكو فرق؟ ومنو حجز لي يعني؟ اي، انت غير جيت من السويد يمنا. منو حجز لي؟ هسه اكو فرق انا وامير؟ يعني امير حجز لي؟ اي طبعا. جاي اقول لك اذا تثبت، انا ما اريد. عندي جواز. اذا تثبت لاري. انت حاجز لي ticket مال طيارة وانا جاي لالمانيا. هسه زين، سؤال. هسه اقوم ازين شاربي القندره. عمي عوف عمي، لا، انت خوش ولد عباس، اسمعني اسمعني. اثبت انت حاجز لي ticket مال طياره. زين، انت شنو الفرق بين اصلا انا ما كنت اعرفك وما كنت جاي يمك، انا كنت رايح يم احمد. نعم، من ذاك الباب مالتي. واصلا ما كنت يم احمد، كنت فرانكفورت، كنت بفرانكفورت. خابرني احمد، كان عندي علاقة به قليله، قال لي تعال يمي، رحت يمه، وانت خابرت على احمد واحمد اخذني عليكم. راح اخابر احمد هسه. خابره. يلا، وإذا قال اذا هو رجال احمد هسه يصعد. دقيقه. ويشوف بس منو يصعد. خابره، انت وبكر وقلتوا له جيب العباس لو لا؟ انت وين حجزت لي؟ عباس، على كيفك عباس. اذا انت رجال وتقول عباس. انا رجال عباس. زعيم اوروبا وهاي الكلاوات. لا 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 لا، اسمعني. طلع الحجز. بس والله اسمعني. إذا طلعت أنت ليش تقول حاجز لي بس اسمعني. بعد ما افتح live بحياتي. okay، زين، سؤال، اسمك إيه. لاري لو لا؟ ها؟ اسمك لاري؟ ايه. يعني انت مسيحي، صح؟ لا. قدمت جاي؟ شو لك علاقتك؟ انا بدي اسالك. انت شو لك علاقة؟ وجوازك عندي. اسمي لاري. اي، جوازك عندي. قدمت gay، قدمت مسلم، قدمت سني، قدمت مسلم، شو لك الظاهر علاقة؟ الظاهر انت بعت حتى العراقيه. اني اسمعني، على عنادك، انا عندي يصيحوا له بموينت، تعرف يعني شنو؟ يعني فرخ اخذته عليه غرقه. اه، فرخ مو فرخ، عندي بموينت يعني دائميه. بدي اطلع حل العالم، خلينا نشوف. من تاخذ اقامه وذاك الوقت تحكي. بس انا اصير انت gay. ملطلط هسه، انت دايح. لا لا عبوزي، احنا اخوان. وراح باكر باوع، انت باكر مو تفتح live؟ انا هسه راح افتح live. راح تفتح live؟ ايه. راح احكي اربع كلمات، اذا انت رجال ابقى فاتح live. واذا اعطيك انت لو تحكي جريده، انت اليوم اصلا متبع ابوجي بعد. تمام. زين. هسه انت رجال؟ انت وين بيتكم بالدوره؟ انت رجال؟ انا ارجل منك. ارجل من عندي. روح افتح live وانا راح ابقى فاتح عباس، live. أحكي ترى أربع كلمات. ابنك بالكلية. اذا انت رجال ابقى فاتح live. هسه راح افتح عباس بيك. يلا. زين. روح. اسالك سؤال. انا قلت الباشر. لا لا. انتظرك تعتذر لي، ما طول هسه صار هيك الكلام. من يعتذر لك؟ روح افتح live، اسمعني اسمعني، روح افتح live، راح احكي اربع كلمات. اذا انت رجال وتقول انا صفاء وتنعثل على العالم وتهمل، ابقى فاتح live. اربع كلمات بس، ما احكي غيرهم. عباس. اربع كلمات احكي، اذا انت رجال ابقى فاتح live. اسمعني. يلا روح افتح. عباس. انت اسمعني. رجال، روح افتح. بس اسمعني. هسه انت مو رجال؟ هسه انا مو ارتاح بثي اتونس بيه بس. انا مو عبالك وضاح لو لا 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 لا. شو اسمه هذا قصي يسبون امك ويسبون، لا، انا ما اسب امك ولا اسب اختك. تسمعني. احكي اربع كلمات، اذا انت رجال ابقى فاتح live. تسمعني. اي تفضل، فاش يقول؟ تاك الجبل الريح ميزه، صح؟ عباس، انا مستعد قلت لك بشقتك. تقتلني؟ بشقتك. يلا. شوف، راح افتح. بس جاي احكي عليك انا دز. راح افتح بث، اسمع، راح افتح بث. اي. احكي جريدة وداعتك ما تاثر شعرايه من شواربي او لحيتي او شعري او راسي. واذا خليتك تسد ال live؟ ناقص عالزلم ولك عالم مليارديريه مثل روح ما افتح live وانا راح احكي اربع كلمات، راح اسمع. تسمعها انت. اسمع. بس كون أنت رجال. تبقى تسمعني أنت الاربع رجال، كلمات اسمع. اللي راح احكيهم. بس اسمعني، احنا ما نتحدى بعض، هذا برنامج. لا لا لا، انت بس مو تقول اني بشكلك. يحكون قدامي ثلاث رجال. انت شعرايه من طيزي ما تهزم. عباس. ما لكت لك بشقتك وهاي سوالف حلوه. عباس، انت ليش تشلب؟ مرات تشلب بكلمه. إيه. عباس، انت من قلت لي راح افتح live فيك واستفاد كرهتك. انا بيجي بالطاريك. انت مو غير دزت لي. انا ما فتحت بيك live، بيني وبينك بالواتساب ما حد عباس. يعرف. فلوس العالم. بس مين حكيت علي انت بال live وانا حجزت له وانا سويت له وانا هيجي وعباس. عباس، عباس. راسا فتحت live. عباس، زين، عندي هسه حل. انت مو رجال؟ اني ايش تدري بي يا عباس؟ مو رجال. ليش؟ شنو السبب؟ ليش لقيت لعد التقيت وياي؟ هسه انت مو هذا تقول لي ايش تدري بيه؟ انا ادري بيك انت مو رجال، اثبت طلع لي انت لي رجال. عنوانك. طلع عنوانك بالسويد وين؟ ليش ما تدري أتحداك. العنوان وين؟ اتحداك. انت ما تدري العنوان وين؟ والله كنت انت بمالمو وهسه بغير شقه. يا مامو. كنت بغير شقه، هسه انت حولت غير شقه ثانيه. اي. طلع عنوانك، انا جايك في ساعتين. ساعتين؟ اي، وروح وروح، وداعت ابنك اللي بالدوره ابو الكلية اللي انا وصلته. انت وصلته؟ لك لا تخليني اتجاوز على اختك وعلى امك. ليش؟ ام مش عليها. دير بالك. ليش الام عندكم لا عادي؟ تقول لي ابنك انا وصلته وجو. مو تقول لي فلوس كليه ما عندك. لا تخليني اسبك واسب اختك. يلا تعطيني عنوانك وسبهم. راح اعطيك عنوانك. يلا طلع، لا لا. بس ما تقول لي انا وصلته وابنك احسن لا دير تسلم. بالك. يلا عمي، اعتذر. دير بالك. يلا. مو تشوف ال live صاعد هسه انت وين لقيته؟ لك ترى انت خيخه. عباس راح انت تمشي بزود بكر وبزود واحد. زلمة أبو تراب، بس واحد أخبرك. طاريه. لازم خوش. ترى انت لا شيء، لا عندك اقامه، ضحكت على النسوان، راح افضحك، ما يلا. ادري شو وصل الكلام. يلا. يعني تتبلع علي. يلا كمل كمل. شوف ايش راح اسوي بك. لا لا، كمل. ما طول تتبلع علي، شوف ايش راح اسوي بك. اتحداك، بس كون عندك دليل مثل ما طبعا راح اصعد النسوان اللي ضحكت عليهم. هلا. اصعدهم بال live. ليش ان وعندهم دليل شلون محاولات لك، محاولات لك فلوس. عبوسي. كلهم راح افضحهم. والله. ما طول وصلت هيك تقول تعيرني عود قدام 22. عباسي عباسي. ابنك. وذيك. انت تروح فدوه القندرة. هسه انت اهلك بالدوره ولا وين؟ اهلي بالدور وبابو تشير. وين ابو بشير؟ هاي تريد محله؟ يلا باكر راح نرد ابوهم. اذا انت رجال اوصل لابو تشير واوصل لهلي. انت مو سب محله 854. انت مو تسب اعراض. محله 854، يلا. بيت هاي، منو؟ اهلي بابو تشير. بيت منو؟ ها؟ بيت منو؟ بيت ابو عباس. منو ابوك يعني معروف ابوك موجود؟ طبعا لا، ابوي متوفي. بعد منو عندك اخوك كبير؟ 6 شهور على الاقل. اريد اندلك بالارقام. هذا لا لا، كل العالم تعرف. ليش أنا أعطيك بيتي؟ بالالف ورا معرض ابو شاهين. اقول لك اعطيك بيتي؟ انا بيتنا تدخل ابو تشير، معرض ابو شاهين، تفوت من يمه، مو اول دربونه، ثاني دربونه، ورا جامع ياسين، تروح تسال عليه هسه هناك، تفوت سابع بيت، ثامن بيت على اليسرى. شو اسم بيت؟ محل 854، زقاق 4، دار ما اعرف ايش قد، يمكن 18، ما اعرف ايش قد. هسه اعطيك محل وزقاق ودار. اوقف. تريد اعطيك عنوان بالعراق؟ انت رجال توصلني للعراق، انا ساعدك. انت ساعد، انت تسب الحسين. هذا واقف، بس خل اطلع بطاقة السكن لان انا ناسيها. يلا بروح امك، نشوف بيتكم وين. احنا عندنا وياكم قوام قوام وعندنا وياكم. هسه بس كون رجال توصل لهلي. والله ناقص على الزلم، اذا مو هسه اطلع. اشوفك. يلا. اشوفك. عندك كبير لو ما عندك؟ اني؟ اي. كبير كبير العراق، احنا سواحل. انت تسب الحسن والحسين ومحمد، ها؟ ما لك علاقه، اسب علي، اسب حسن، لا هاي الفرارات مالتك خلي ولا. لا انا شيوعي. انت خاف مذبوح. ما لك علاقة بي، اسب الحسن والحسين، انا شيوعي ما اعترف الله. لا، استغفر الله. تمام؟ لا، حرام. ما لك علاقه. لا، رب العالمين رب الكل. ما لك علاقة انت، شيخ العشيرة شو العلاقة؟ اسب الحسن والحسين. ليش غير هو؟ وما يتبرى من عندي، وهذا كبير موجود. انت تسب الحسن والحسين شنو؟ كبيري اسمه محمد بن بلاسم بن عطان، واخوه لا، هاي صادق بن بلاسم بن عطان، وكبير الفخذ حطاب بن مزعل بن مناتي. يدري بيك تسب محمد؟ بالارفلي بالمدينة، مدينة الصدر، اذا انت رجال اوصل له. اذا انت رجال. انت مشهور. يشوك. لا، انت مشهور العشيرة لو انت ولد عمك؟ حطاب بن مزعل بن مناتي. لا بس دقيقة. هذا كبير الفخذ. انت وكبير العشيرة اسمه، اسمع، اسمه محمد ابن بلاسم ابن عطان. بس دقيقة. بيت عطان بالشماعية بيت عمي. اذا انت رجال روح له. لك ذول خوش زلم وعشان معروف انت. روح له. انت تعترف محمد؟ روح له لا ما يشوك. تعترف محمد انت؟ انت شو لك علاقة؟ شلون تقول على ابن عمي هذا؟ انت شو لك علاقة؟ انا اعترف محمد لو ما اعترف. يجوز انت ترتكب عليهم. انت شو لك علاقة؟ وين بطاقة السكن مالتك؟ هاي بطاقة السكن. يلا. بس انا اطلعها. خلينا نشوف، والله ولد عمك يقبلون. انت شو لك علاقة بولد عمي؟ يلا عندك انت عندك طلاب وياي ولا ولد عمك؟ انت طالبني، ما طالبك. انت عندك طلاب وياي لو ويا ولد عمي؟ انا جايك للسويد. اذا انت رجال تعال. يلا تعطيني بيتكم بالعراق. هسه راح اعطيك. وين ابنك يداوم بيا كليه؟ انت شو لك بهاي العلاقه؟ شو ابني؟ غير شو انت العلاقة؟ ابوه. جا هو المن يشيل غير؟ ابني شو العلاقه؟ لعد المن تنتسب. ليش تصير مرية انت؟ عمي سواء. وتظل تعير المرأة، تظل تعير برجلها. انت غير ابنك يشيل ليش؟ اسمك. لان ما تقدر تواجه رجلها، تظل تعير برجلها، انت هسه جاي تعيرني بابني. لا دي ما عيرك، اقول لك وين يداوم؟ انا قدامك وتعرف عنواني. وين اعرف؟ والله ما بالسويد. أعرفه. بس هاي الهمبله مالتك عبوسي. الا امسحها بالتيك توك. لاري لاري لاري، من رخصتك، ترى عندي فيديوهات عليك وكنت سمين وعندي جوازك واعرف اهلك، بس اريد بيتكم واقول لهم عم هذا يسب اهلي، اشوف ابنك يقبل. انا ما سبيت لك. لا، راح اعطيك فيديو هسه. هذا قديم. هسه هسه. انا ما انت تتهم السواعد، السواعد خوش زلم. طبعا خوش زلم، غصبا عليك. انت تعترف انت محمد؟ ما اعترف. لا، شلون السواعد يعترفون؟ شو لك علاقتي؟ ما يصير. السواعد شو له علاقه بيه؟ لا، نبي محمد نبينا. وش لك علاقتي؟ حرام، انت تقول انا ساعدي وسب محمد، انا ساعدي. شو لك علاقه انت؟ انا ما يقبلون السواعد عمي، غير السواعد خوش زلم. اي خوش زلم. إيه، شلون سب محمد؟ شنو علاقه بمحمد؟ غير هم مرجعهم ودينهم واسلامهم. شنو عباس سكرت؟ لا لا، ما سكرت، لا انت اللي خليتني افتح live، قلت له ما جاي live. صرت لاري بالسويد. انا ما افتح بيك live. اقول لك صرت لاري بالسويد، صرت لاري عليه. هسه انت من انت؟ من قلت من؟ انا خوش ولد حباب، فتك ساعدتك اعطيتك، يا ريت ترجع لجميلي. لا لا، انت ما فتتني ولا ساعدتني. اي راح تحكي علي عمي. هسه راح اطلع حاقف، تعال. يلا. هاي بطاقة. وين لاري بيتكم؟ هسه راح اشوفك وين. يدرون اسمك لاري ولا لا؟ لا لا، ما يعرفون. انا ما اطلع الجواز ولا اطلع الفيديوهات. هاي تريد تطلع هويتي هسه؟ لا، اسمك لاري بالهويه تفضح. روح دور، اذا لقيت لاري هذا عزعينه غيرته. سويته. شو لك علاقته؟ جاكسون. هنا ب 250 كرونه تغير. عباس عباس، شو من ضعفت تكبرت؟ لا لا، ما تكبرت. زين عباس، من اموري بطاقه السكن. اسمع، من اموري وكلك هاي القلب والحوصله والكبده، ايش قد تقول الله يا طيبين انتم؟ عباس خل اطلع لك بطاقه السكن. بعد ضميرك عمو كم فلس؟ انا ما اخاف. انت هسه انت عاديتني بلا سبب. انا عاديتك بدون سبب؟ اي والله. يعني انا اللي فتحت فيك live وحكيت عليك بال live. انت دزت رساله، طلعها قدام العالم. طلعها. انت مو قلت راح احكي عليك، افتح لك live. بيني وبينك. شنو؟ ما حد يعرف. ليش العالم منحقه مصممين؟ لا، بيني وبينك. ليش حكيت عليها بال live؟ إيه، انقهرت وكلتك سبب. انقهرت؟ زين لاري، سؤال. ايه تفضل. انت جوز تحن لامك اكثر شيء حسب معلوماتي، تبيع اخوك ب 100 دولار؟ هسه انا شنو بايعك؟ مو انت قلت لي راح احكي عليك. انا ما ابيعك، انا راح اخليك تسد ال live اسبوع. انت راح تموت هسه. ايه. شوف علي خناسه تحياتنا خابرني، قال لي بدون سبب راح اخلي راسه جوا ال tire. يلا. وروح لامك راح يقتلوك. يلا. وروح لامك. بس انت تشبكني. وروح، لا على حق، اني سبيتني غلطت عليه فتحت live فيها، اني منطيك. انت اللي جبت طاري، انا ما جبت طاريك. تمشي لك ابو العيره، تكتب لي راح افتح لك بث وجيت. اي، بيني وبينك. يلا هاي 25. ليش حكيت عليه؟ ليش حكيت عليه بال live؟ عمي، عندك شيء وياي تجيني؟ راح اخلي علي خناسه يجيبك من السويد لهولندا واواجهك خايس لك انت سويت. لا تجيب طاري اسامي، لا تجيب طاري اسامي. تاج راسك ابو فهد. ايه، لا تجيب طاري اسامي. راح تجي لك انت طالب هولندا، لما خابرت على الباب وهاي السوالف شوف هم سويت نكسه. عباس بطل سوالفك وياي، عباس ايدي توصل، واذا اقول لهم بدون سبب وهاي الفيديو والصور. شوف، هاي بطاقة السكن، بس ما اريد اطلع. عباس سكسوكه، لا وين اكو هيك بطاقه سكن ابو العيار؟ احنا وين بالكاميرا؟ عباس سكسوكه سكران اليوم، باشا تصحى على زمانك. علي خناسه. خابرني. تريد تجيب طاري اسامي، انت مو رجال؟ خابرني الرجال احكي قال باسمك. لي لا تجيب طاري غير اسم، احكي باسمك. انت بالسويد بصفك. احكي باسمك، قول انا صفاء، لا تقول علي خناسه. إيه، تعال. لا تسترجل بغير رجال. بعد ما تجينا ابو احكي باسمك، انت صفاء، احكي باسمك. تعال. فلان وفلان. تعال. احكي باسمك. تعال. بلعت العير. لا، لا، لا لا. تشمشني وغير زلم. شفت؟ احكي باسمك، قول انا صفاء جايك ابن القعبه. هاي علي عباس. عليك والف عير كس اختك، واذا انت رجال اوصلني. لا ليش تعال، لا تفتح بي بث، تعالي. هسه انت مو تقول انا رجال وزعيم. قال لي علي خناسه على راسه باكر. عوف علي خناسه. خاف من عنده؟ اي اخاف من عنده، خوش زلمه. اي بس انت بس انت بدون مو خوش زلمة. زلمه، ما اخاف من عندك. انت لان مصفك هو. انت مو خوش زلمه، لا انت مو خوش زلمه، ما راح اعبر لك عباس. احكي باسمك. مو لا ذاك تقول لي اليوم. على خناسه وفلان وفلان. ذاك اليوم احكي مو قلت لك. باسمك. ذاك اليوم مو قلت قول اني لك. قول اني صفاء يا شو اجيك. تسوي غير جماعتي؟ قول اني صفاء اجيك. اي انا ايدي توصل. تعال. اي بس شو اسوي اذا انا تعال، انت جبان، انت قامه ما عندك، اوراق ما عندك. جايك. وانت راح اقول وين انت باكر. اذا انت رجال هسه روح افتح live، انا راح احكي اربع كلمات. اذا انت تحكي. رجال افتح live. تحكين وين؟ شنو؟ لا ما احكين، من تفتح live. راح افتح اقول لك. اذا بقيت فاتح live هذا زينه. واذا افتح زينه. وتقول انا رجال. زينة؟ بس كنت تقول انا رجال من تفتح live. انا لك مو انا تصير مرة. لك انا سويتك لك. انت سويتني؟ طبعا. تقوم بلاع العير. اسمعني هسه منو طالب منو؟ ما اعرف. لا انا طالبك، واذا انت تطلبني تعال. انت والله خبلتوني، شو وقت تجوني؟ انت اللي جبتني. انا خبلتوني هاي ال group أدي أبو مالتي. فهد. عمان بوربا جبان. لا ليش تحكي عليه؟ احكي عليك لان انت مو خوش زلمه. مو قبل تقدر توصلني؟ مو قبل فترة قلت لك اربعه؟ تقدر توصلني؟ والله يوصل لك. يلا اوصلني. طلع عنوانك، طلع اذا عنوانك. انت رجال اوصلني. طلع عنوانك اجيك هسه. هسه انت مو تعرف على خناسه؟ يعني خناسه قاعد هذا رجال. البيت اللي قاعد فيه مال على خناسه. تطلع عنوانك اذا ما البيت اللي قاعد فيه مال على خناسه. اي راح اخابر هسه. يلا روح خابر. اي راح اقول له رجال. يلا. راح اقول له يعرف لاري. عنواني علي. ليش ما اسمع يعرف علي عنواني؟ اي علي ما يعرف انت فرخ اسمك لاري. يعرف. راح اطلع جوازك واطلع اسمي جوازك. لاري. كمل، شنو لاري ورا لاري شنو؟ اعطيك اياه الحقيقه؟ يلا. راح اطلع بالفيديو؟ يلا. تمام ب live لو هنا؟ تيجي طالعاني؟ يلا هذا. طلع. بالك اخاف انا شنو؟ هذا. وين اسمك؟ هذا. شنو هاي؟ ما طلع ال personnummer. هذا اسمي. اقول لك هسه انت على اساس وزير الداخليه مال السويد. لا personnummer ما طلع، ليش طلع؟ زين عباس شنو السبب وصلنا لهي المرحله؟ انت مو رجال وتنعثل على العالم وتسوي نفسك على اساس انت فد قندره، بس انا راح اطلع حقيقتك للعالم. يلا طلع. المتابعين. انا قاعد يلا شباب راح اسوي كتب. راح اطلع حقيقتك باكر، واذا عباس. هسه فتحت live هسه راح اطلع حقيقتك. عباس اسمعني. اريدك تفتح live، بس اريدك تفتح live. عندي اربع كلمات، لا راح اسب امك ولا راح اسب اختك ولا اسب أمك. ولا اسب اهلك ولا اسب اي شيء، مجرد احكي اربع كلمات. اذا انت رجال ابقى فاتح live، اذا انت رجال. زين عندي حل. وادري بيك انت مو رجال. هسه على كيفك ليش؟ ادري بيك انت مو رجال. ما بدك لا اسمعني، وقلت لي اوصل لك انت بالسويد، اذا انت رجال اوصلني بالسويد. زين. اذا انت رجال اوصلني بالسويد. سهله الدنيا صغيره. واذا اقول لك انا بالمانيا تجيني بالمانيا؟ والله لو تقول لي انت هسه عنوانك وين هسه اجيك. هسه انزل شنو؟ لا انزل قدام العالم بيتك. لا ما انزل. تخاف مو؟ ها؟ تخاف. اي. عباس. جبان. وعد من عندي الك. جبان. اسمع الوعد. تقول لي تخاف؟ اسمع الوعد، اسمع الوعد. اي. انا قتلت عالم هواي باوروبا. انت؟ تسمعني؟ دقم خناره. تسمعني؟ انت كاتل؟ لكن انت ممكن تلك اربعه. هو انت تطلع من البيت لو ما بكر وياك؟ عمي ما يخالف ما اطلع. هو انت تطلع من البيت؟ هسه ما اطلع. طلع عنوانك وانا اجيك. عنواني راح ادزك اياه. وكل زين اذا العالم طلع عنوان تجيني؟ كل اللي تعرفهم انت يعرفون عنواني وين. هسه عمي قدام العالم احنا خوش. زين انت مو تعرف اسمي؟ لاري. طلعه بالجوجل، بس تكتب هسه بالجوجل اسمي يطلع لك العنوان مالتي. عندي كل شيء. السويد. اسمع. معروفه. هسه انت مو فاتح بيه بث؟ لا. مو تقول صفا وصفا. انت اللي فتحت بيه live. انت انا مين دزيت لك رسالة بالواتساب. بس خليني احكي. وانا لو ما حاكي علي انت أنا عباس ما أحكي عبالك عليك. عوفك. بس ما طول جبت طاري بال live وانا قصيت له تكي. عباس، عبالك وعباس عوفك. السوكي وهو بالسويد واضربه واكتله. يلا لك اختلتنيك، انا بالسويد وتعرفني لاري عباس، شو تريد تسميني سميني، وتعرف عنواني. واذا انت رجال اوصل لي، واذا انت رجال روح افتح live او باكر تفتح live، راح احكي اربع كلمات. اذا انت رجال ابقى فاتح live. بس هسه على كيفك، اربع كلمات شنو؟ هسه احنا قبل احنا اربع كلمات والله. بس خليني والله أحكي. ما احكي غيرهن. اسمعني. والله. اذا انت رجال ابقى فاتح live. بس دقيقه. اي. عندي دقيقة بس لي. يلا احكي. انت فاتح بث بيه. اي. يعني قلت لي بالواتساب راح افتح بث، يعني طالبني. زين. عباس، عندك حلين. اي. الاول تنطيني بيتكم بالعراق ناقص عالزلم، اذا مو اليوم بباب بيت اهلك، اسمع. ابو تشير محل. دخلك أمك. 154. خليك أمك. زغاء 5 دار يعني ابنك 18 على 1. اذا ابنك اطلع صوره ابوه ويسب مقتدى وقيس الخزعلي ما يقتلوه خلاص؟ خليك يتلو. يعني انت تريد تاذيهم؟ شو لك علاقة؟ انت شاب. عمامي حطاط ابن مزعل ابن مناتي بالاورفلي، هذا شيخ الفخذ. لا، هاي شيخ هاي العشيرة. هذا ارتكاب. احمد ابن بلاسم بن عبطان، هذا شيخ عشيرتي. روح له، بيتنا بابو تشير. ما محل عمي. 854. هسه بس زقاق هدوء. 5 دار 18 على هدوء. 1. هدوء خلف دار، خلف معرض ابو شاهين. عباس يدري يلا. ابنك. انت رجال اوصل بالعراق ينيشوك. اسمع، لا لا. انا عيب. مساعدي ومن اسمع. بيت مانع، من بيت عبد اسمع. السيد، ومن والنعم. بيت شبيب. والنعم. ينيشوك. والنعم، يدرون انت مقدم قيل. اذا يدرون. انت مقدم قيل ولا لا؟ اي يدرون. انت مقدم قيل. انا قايل لحد الان انيش ولد. لا، انت ينجون بيك. انيش، ينيشون بي. يلا بعد. إيه. اقامتك. بعد. ما تريد توصل. اسمع، ابنك. هسه انا قايل شنو يعني؟ اعطيني مجال. مشتك انا. اريد الكلام اخذه وعطه. ايه. اعصاب ممنوع. يلا يلا. انت اسمك لاري. عود عبالك قدام العالم، اي اسمك لاري، اي شلب. وهويتك انت gay. اي gay. شنو شعورك وعندك ولد وانت تنيج بالسويد؟ عادي. لا، وين الحشمه؟ ما لك علاقتي. يعني شوف هم بعت قالين هسه انت شو لك علاقة بهاي السوالف؟ انت بعت الزلمه. جهالك وانت وهاي الدروب مالتك والفرارات، وين تريد توصل؟ اريد اوصل اربع كلمات، شو عندك علي؟ اربع كلمات، انت مو رجال؟ انا قدامك رجال. روح افتح live، اربع كلمات احكي، اذا انت رجال ابقى فاتح live. على شرط. وباكر راح تفتح live هم احكي الاربع كلمات. اسمع وخليك. اربع كلمات. اسمع. وحق علي اذا بقيت فاتح يا علي، live، وانت لك أنت جامع live. زينب القندره. راح اطلع جوازك. طلعت جوازي. اسمع. بس وعندي فيديو ما عليك. اذا ما خليتك تسد ال live انا مو عباس. من يسد وما ال live؟ قاعد بينزل وشارع زينب. ليش حبيبي؟ يلا روح افتح live. راح افتح. إذا أنت رجال. يلا. مو رجال. قد عندك هسه بالبث؟ 27 28. انت بحياتك ما وصل 200. ما واصل 100. اي. لا اسمع زين، شو وقت تجيني؟ قلت لك اربع كلمات، اذا خليتك فاتح live انا مو عباس. ولك خليني 25 كلمه. يلا. عباس، الرجولة ادب وصيح بتمانع، وهذا عم سواعد خزلم، بس انت مو لاري ساعدي، ماكو لاري ساعدي. هسه شو لك علاقتك؟ لا تغير. لا تنتز لا شنو؟ لا تغير، روح دور على اذا لقيت. عندي كل شيء، عندي عباس كل شيء. شو تريد عندي. اعطيك؟ كل شيء عندي. روح دور على لاري كان قبل لاري القديم. عباس، عندي صورتك وجوازك وتكتك. اي هذا القديم. شنو صرت هسه جاكسون؟ ما عندك الجواز الجديد. لا تقول لي سويت نفسك حميدان حمي شو سويت؟ هسه شو لك علاقة؟ غيرته هنا ب 250 كرونه تغير اسمك. عباسي. إيه. الملح وزاد وين راح؟ قول لنفسك. انا ان شاء الله انت قلت لي راح افتح لك بث. انا جبت طالع، انا دزيت لك رسالة انا بيني بالنسبة وبينك لي بالواتس. طلع لي عنوانك ساعة اضربك. ساعه. بالله على ساعة تضربني. طلعني وانا اتحداك. مو اذا مو رجال ساعه، ما طلع عنواني. اذا مو ساعة قل لي صفاء انت مو رجال. زين، انت تطلع عنوانك؟ خادمك طبعا. هسه مو راح تفتح live؟ لا، افتح كاميرا هسه. ايه. انزل لك من الثلاجة للمطبخ للتلفزيون للعنوان لل post، افتحن واحد واحد. اعطيك اسبوع تجيني. يلا، انا ساعه، انت اسبوع. انت ساعه. اعطيك ساعه. واذا ما جيت؟ اسد بثي. تمام. لا لا، قوم قدام العالم، انزل على ال post هذا. ما ابي أحد. انزل على وين مودك. يجيك ال post؟ اي وين انا يجيك؟ انزل على مودك. انا انزل لك ست طوابق. زين، انت مو عندك اسمي؟ لا لا، اريد هسه، هذا شقه جديدة هاي ثانيه. هسه انت مو عندك اسمي؟ انا اعطيك ساعة افتح. اسمي بس تكتبه بالجوجل. عمي بس دقيقة عباس. راح أفتح يطلع live. لك عنواني، يعني انا ما عباس. اقدر اكذب عليك. عباس، انت طالبني صح؟ انت مو عندك اسم؟ انت ليش تظل تلف الدور وهاي مال النسوان؟ عباس. سوالفك مال النسوان. لا عباس، اكو رجال يفتح بث بواحد. انت هاي سوالفك مال النسوان. عباس، خلينا انت نفضها. مو عندك اسمي وعندك الجواز؟ هسه عندي اسمك. بالجوجل، هذا الجوجل شوفه. شنو الجوجل؟ هذا الجوجل يصير رجال طلع بيت. هذا الجوجل، بس تكتب لاري، هذا لاري. لاري. لاري حبيبي، اسمع، لاري لاري خوني حبيبي. انا راح اكتب لك اسمي، اسمعني. خوني هذا حبيبي. لاري. خوني. اسمعني يا حين. خوني حبيبي، خلي لبك خوني. لاري السعدي. سلي خاثخ لما حكيت حبيبي انت مسيحي، اسمعني. اسمعني بابا، هاي اشتغل عليك. بابي. معلوماتي فاطمة كلها. بريشوف. اصبر لك، اصبر. فاطمة بريشوف. هاي معلوماتي كلها. لا لا، هذا لاري السعدي. احنا شأننا. عمره بابي. 43. وبابي. وعنواني انت طلع لك، هذا عنواني. بابي حبيبي، لما حكيت عمري. هذا ما اختلفت. بابي لاري. هذا بس تكتب هنا بالجوجل. لاري. هذا. لما حكيت حبيبي. هذا اشتغل عليك. هاي معلوماتي بالسويد. هذا اسمي لاري لما السعدي. حكيت حبيبي. اسمع اسمع، اختلت هيك. لا، لا. وبلعت العير. لا، عيب عيب. انت مو عندك اسمي وجوازي هذا؟ لما حكيت حبيبي. يلا يلا، هذا لاري السعدي، هذا عنواني، يلا. وين؟ يلا يلا. لاري. لك ساعة اضربك، يلا ساعة. لاري. انت رجال تعال. لاري. ابن القحبة، ساعة اضربك، هذا عنواني. تشرع على امي لاري. اختك انيشة. ايش على امي تتناقش انت؟ عير ما عندك. هذا عنواني لك. بابا عفوا. هذا عنواني. لما هذا حكيت عنواني، هذا سلمي اسمي. يمك. لاري سلمي. السعدي. خاضخ من بفره. هذا لاري السعدي. لاري. هذا. لاري حبيبي، خوني. يلا، هذا عنواني. خوني. ساعة وتضربني، هذا عنواني، يلا. خوني حبيبي. هذا عنواني، تعال. خوني. ساعة وتضربني. لاري. انت جبان انت. لاري. اقامة ما عندك. هسه ما عندنا اقامه لاري. لا، حفظت العنوان ولا لا؟ هسه وين هسه عندك post صح؟ هذا. لاري شنو هذا؟ اسم عندك يوتيوب شنو؟ يلا يلا، هذا لاري السعدي هذا. شنو لاري السعدي؟ هذا. والله خزيت السواعد بيت زامل، عم اعذروني، شنو اسم لاري؟ علي. هسه خزيتهم، انت ليش تلف وتدور؟ لاري السعدي. طلع. لاري السعدي. انت مو رجال؟ لاري. تنبل على العالم بالله. طلع عنا بيتك. تنبل لاري. علي اخو بلعت العين. لا الفشر لاري حبيبي، انت ساعدي. يلا. زين، هسه اذا قاعد يشيخك يقول لك شو اسمك؟ يقول له لاري. اي لاري. وينك ساعدي لاري؟ شو لك علاقة؟ ولا كلهم مسيول، محمد، حمود، الجسومي. تاج راسك السواعد. بس انت لاري مين انت؟ قنادرهم على راسك. زين، انت مو جاي؟ شو لك علاقة؟ اتحداك طلع حويتك. هسه انت هاي اللف والدور مالتك شنو؟ جاي وانت لاري. قلت لك ساعة. اضربك، راح اطلعك على حقيقتك بالبرنامج واطلعك شلون فارغ. انا صاعد يمك، راح اشهرك، طلع. اشهرني. طلع. هسه 28 وطلعت عنواني واسمي. لا، اكو عنوانك هسه من وصوروه، واسمي لاري السعدي وعنواني طلعت. شنو السعدي؟ سعدي لو سعدي؟ طلع عنوانك ساعة اضربك، اطلع لك بيتي اسبوع اعطيك. هاي ما طلعت لك كل ساعة شنو؟ شنو بالجوجل ابو الأورد انت محمد صلاح؟ هذا عنواني هذا. لك طلع بيتك بيتك بيتك. هذا عنواني. ولك تنزل. هذا عنواني. ولك تنزل جوا على ال post. ولك هذا عنواني. ليش تخاف عباس؟ انا بحال انزل خمس طوابق. قبل 4 ايام قتلوك صح؟ ها؟ قبل فترة قتلوك صح؟ هسه تشي عليك. اوصل لك. يطلع لي عنوانك. إيه، لا رسالة. انت رجال تعال، انت رجال تعال. يطلع عنوانك وين؟ هذا عنواني. شنو بالجوجل؟ ارجع، هذا انت عنواني. انت عندك page مال فروخ؟ Okay. دقوا علي الباب من وراك بوليس. هسه راح، لا مو بوليس، راح نشوف طلع العير. يلا بوليس منو؟ لا تخاف، افتح الباب. ما اعرف شلون يوقع من الشباك. افتح الباب جبان. عباس راح اقتلك. افتح الباب ليك. مصرف افتح تعليقات. لا حضرك ترى عباس يرجع لي. بوليس منو بوليس؟ ابو العيور على اساس انت فد قندره واليوم weekend. يلا اذا عباس قبل اسبوع قلت له خابرني، اسمه لاري، عندي فيديوهات عليه، اذا طلعهن بعد ما يطلع وجهه. قال اربع كلمات، راح افتح live هساني، اذا اشوفكم عباس شنو تفوتون ضحك، بس انا ما اسوي، انا خوش زلمه. ليك انا صوتي عالي، هسه العالم دقوا علي الباب جوا. يلا. ما اتصلوا على الشرطه خطيه، هم جو دقوا على الباب. لاري طلع لي بيتك. يلا ولي. لا لا عيب. ولي. طيب. انا خوش. صوتي عالي وذولا خطيه يعني يلا. شرفاء ما اشتكوا علي، هم جو دقوا الباب. لا تقول ولي، عيب. صوتك عالي. عباس تعال. عباس هسه حلوه هي سويتها؟ باوع. حلوه هاي سويتها؟ اللي فتح live هو انت. والواتساب. الواتساب بيني وبينك. عباس اعطيني اشراف بروح امك ثواني. عندك اشراف، انا معطيك. لا اعطيني، اعطيني اياه، خل اعتراض من القحبه، اعطيني اياه قلت لك. معطيك يا اشراف. لا كامل، ارد كامل. لا لا ما اعطيك. بداعة ابنك. لا لا ما اعطيك. علفتك عندي شغله بس اعطيني. لا. واحد بس، انت بس واحد لاري بس واحد. لاري مو لاري. بس اعطيني واحد، بس واحد أرد. عباس لاري طلع. بس دقيقة. اسمي هسه وعنواني. بس دقيقة. قل الساعة واضربك. ضد الموضوع، بس دقيقة، بس واحد عندي، اذا شفت تليفونك احضر اثنين قول لي انت مو رجال. لا لا ما اعطيك، هو كنت مطيك وانت ما تدري. لا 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 عندي. زلت. عندي كامل، بعد ما يدز، يلا بعد ما يدز خلاص. اسمعني. المطلوب. اني اول شغله احشي لك بقلبي مع الاسف. هيك وصلت مرحله بينا. الشغله الثانيه، عباس قلاص المي له حوبه. انت بحياتك اول ما جيتني قلت لي صفاء هذول كلهم خوات قحبه ومناويج وانا مو بحال فلوس وماده. زين عباسي صعد لي ابو تراب، انا اقدر اصعده بس صعد لي إياه. بروح امك. لا لا ما صعد. خاطري. ما اقدر اصعد احد وارد انزلك. لا الخاطر قلت لك قدام العالم عيب، ابو تراب اخوك. اخوي وعلى راسي. صعد لي إياه. انا اقدر لا. اصعده. لا. بس حكى قبل شوي حكايه ما حبيتها. الخاطر قلت لك. انا احبه بس قبل شوي حكى حكايه مو خاطري حلوه. قلت لك هسه يلا الخاطر، يلا خاطري. او بخاطرك وانا احترمك على مود خاطرك، شنو؟ لا قدام العالم. لا من اليوم بعد ماكو احترام. ما يخالف، احنا راح نقول لك شغله واحده وانت اعمل باصلك. ما عندي اصل. مع الاسف والله العظيم اكو عندك بصمه او مكالمه عندي، تعرف ايش قلت لي؟ قلت لي قلبك طيب واشكرك ورحم الله والديك على اللي سويته. شوف خلي احكي. هسه احكي لي من الاخير. يلا راح أحكي. المطلوب شنو؟ خلي اجيب هذا، تعال لك. قلت تطلع عنوانك، طلعت عنواني وفضحت عباس، قلت لك قدام العالم. خليتني اطلع عنواني واسمي. عباس قلت لك اعطيني شراف قلت لك. طلعت اسمي وعنواني قدام اعطيني شراف. العالم. بس اعطيني شراف، ايش بيك؟ كلهم ذول جماعه، اعطيني شراف. ما انطيك. ده سعد بكر. احكي لي اللي سعد تريده. بكر. شنو؟ هسه سعد بكر احكي لك. هسه عوف البكر. تمام والله اذا احكي لك اخجلك. يلا احكي بس لا تظل تلف وتدور، احكي حكي مال الزلم. عباسي. اي احكي حكي مال الزلم. قلت لي بعد ساعه اضربك، طلعت لك عنواني. ما طلعت لي، انا طلعت اللاري. تريد تزكيها بالواتساب؟ لا اطلع بالشقه واعطيني بوستك. هسه انا بي حيل انزل. هذا راح لك ها. انت مو طالبني ادري شو يصير صفاء. يا اخي هذا عنواني ها. شنو عنوانك باليوتيوب؟ هذا عنواني، احترقت امه وابوه ما يدز لك ياس حتى رقم الشقه. عباس. هذا عمي، هذا عنواني، هذا صفاء ضراطه على قولة هذا الشيخ. الله، عباس، ليش ما فتك؟ ما اعطيتك فلوس؟ دزيت لك عنواني هذا صفحتك، شوفها. حاضرك انا. هذا. هذا مو دزيت لك اياه بالواتساب. هذا مو حساب. يلا. عباس. شو تريد بعد؟ شو ادز لك؟ ليش ما تحب مثلا تسمع كلمة خويتا؟ هسه مو انت تهمل على العالم ومسوي روحك انت على اساس فد شخصيه. دزيت لك عنواني وقلت لي بعد وين ساعة. دزيت يا ابو العيوره؟ وردت تشبشني ويا ناس. هذا عنواني، انت رجال انت تعال، وانت ما تقدر تطلع. هسه بس خل اخدمك. انت البيت ما تقدر تطلع. هسه خل اخدمك. وتهمبل على العالم. اللايفات راح اطلع حقيقتك للناس. هسه ادري شنو مسوي؟ يعني انا مغير اسمي، صاير مسيحي. هسه العالم تعرف بي انا مغير اسمي. شنو غير اسمي؟ شنو عيب؟ كل واحد عنده 20 اسم، 30 اسم، بس عباس عنده اسمين لو ثلاثه. عندي اربع اسامي وغيرته، واللي تعرفه غيرته. عباس، سؤال. ايه. يعني انت اليوم هسه انت ايش لك باي سؤال؟ مغير اسمك وانت جاي وانت تدور ولد وانت غير الصراحه. وبعدين؟ انت مو عندك اربع كلمات؟ ايه. يحكي. لا، ما احكي من تفتح live. راح اسده. ايه. وافتح له، اسمعني. خوش. عباس. افتح live، عندي اربع كلمات احكيهن بس. بس اسالك سؤال. ايه. تخاف تحكيهن قدامي؟ لا، اريدك بال live، لان الاربع كلمات اريدك تطبقهن بال live. اه، تريد من عندي شروط؟ لا. شلون؟ انا طبعا. راح احكي اربع كلمات بال live مالتك. لا، قصدك يعني واذا صار خمسة ما اقعد بين زلم وهذا زينة وما افتح live بعد. إيه، احكي خو، بس احنا قاعدين. لا لا، ما احكي من تفتح live. يعني هسه أشوفك. اذا افتح تجي؟ وراح اطلعك على حقيقتك. شو هاي أنت؟ العالم اللي متوهمه بيك، راح اطلعك على حقيقتك. عباس. شنو انت؟ عباس، اسالك سؤال. ايه. بدأت جهالك، شنو متوهم العالم؟ يعني انا شنو مسوي؟ انا سامكو أنا لا لا، العالم أنا عندي متوهم عباس، أنا على عندي أساس بسيط. فلان وانا اضرب فلان واضرب هذا. والله كلكم اضربكم. ما يدرون بيك خناره. لا، الدليل انت ما طلع بيتك هسه قدام العالم. هسه طلعت عنواني انا. عنوانك على جوجل. على مودك انزل. اسمع. بس العالم هم بالعباس. جو دقوا علي الباب. شوف، بالعباس محمد رشيد باكر اخابره، عندي رقم تليفونه، اذا هو خوش زلمة يعطيني بيتك. عباسك سوقه، انت اذا رجال خوش دير زلمة. بالك لا تندق محمد رشيد، محمد رشيد ينيشك. ليش؟ انا ايش عندي اياه؟ إيه، دير بالك من عنده. لا، أنا بس اريد بيتك. انت وياك 20 واحد ينيش خواتكم محمد رشيد. شنو السالفة عباس؟ ايه، محمد رشيد هذا. اي ادري. محمد رشيد كاتل اثنين بماما ومحكوم 8 سنين. شنو؟ شلون طلع؟ طلع من السجن، كمل 8 سنين وطلع. محمد رشيد روح سال عليه بماما. ينيشك محمد. شنو هو مو قلت لي؟ دير بالك يجيب طاري يا محمد رشيد. إيه، ترى ينيشك. لا، اريد بيتك، هو مو خوش زلمة. محمد رشيد ترى ينيشك ويجيك لهولندا. شنو؟ يجيك المانيا محمد عباس. رشيد، لا تجيب طاري. لا، اريد اقول له وين بيت عباس؟ ايه، ترى محمد رشيد خوش زلمه، مو عبالك يعني من ذولا. عمي. تجيب طاريهم، محمد رشيد يتعنى لك. يعني شلون؟ يتعنى لك محمد رشيد، لا تجيب طاري. يعني شنو قصدك يعني؟ يتعنى لك لو وياك 30. ليش انت وسال مثلا عليه بمالمو. يصير مثل خوش زلمة تعال. هسه انا مو خوش زلمه، بس محمد رشيد خوش زلمه. اقول لك عباس. اسمعني، شوف، امير يبو عليك وبكر يبو عليك، يقول هذا اللي نايم وضربنا على طيزه. اسمع عباس، دنيا صغيرة وانت غلطان وعلي خناسه، اذا مطيق الشقة وسبيت امي فعلي خناسه يصير خصمي. زين، هدد. راح اخابره ابو فهد، اقول له انت مطي شقه. ليش تشبكني ويا غير ناس؟ انت مو رجال؟ لك خليك. لعد انت وياي. قاعد بزودي. ليش تجيب غير ناس وتدخلهم؟ ارد بيتك. يعني انت مو رجال، جاي تجيب فلان وفلان وتخليني يعني تعطيني بيتك. ادخل وياهم مشاكل. اعطيني بيتك. انت مو رجال. لك انت خليك وياي. انت طالبني وانا طالبك. لك انت اللي حكيت علي بالله، مو انا اللي حكيت عليك. مو انت قلت لي راح اسبك وغلط. انت اللي فتحت بي live، ظليت تحكي علي. عمي شباب، دقيقة. وانا راح انت لو أفتح ما live. جايب وأنا طاري اسمعني. انا ما جبت طاري. شباب، شوف، انا ما هذا راح صوتي لان عالم هذا من الولد انا راح يجيبون هذا شغله الولد علي. سكران، باكر راح يصحى. باكر؟ باكر انت ما تفتح live. هسه راح افتح اني. روح افتح. اسمع، راح يصحى. روح افتح live. يلا جايك هسه، ثواني. يلا، بس ابقى اسمعني شنو الكلمات اللي ثواني. راح اسمعك. أقولها. اذا افتح live. يلا، راح يوصلوا لك. عباس، اسالك سؤال، شنو رايك؟ هسه انت قلت gay وقلت اسمي وخليت أنت اطلع ألف بيج عنواني دولاري. وخليت الجوارين يدقون علي وتريد تشبشني ويا فلان ويا فلان، انت مو رجال. انت مو سبيت امي؟ ودزيت لك العنوان بالواتساب. لك عباس، انت مو اذا تبغاني انت شرطك هسه هسه اضربك. عباس. هسه انت مو رجال، لا تظل تنعثل وهاي. زين، عندي حل، عندي حل. مال النسوان مالتك. شباب، انا راح افتح live وعباس فتح بيه live، تمام؟ نعلة والدي اللي ما يطلع وجهه. اسمع، واطلع لك الشقة كلها واطلع لك ال postcode واطلع لك ال brief وباسمي واعطيك عنواني واعطيك اسبوع. يلا. انتم كلكم ليش تغارون من عندي؟ تعرف يلا. ليش؟ روح. عباس. نروح. خوفي صار بس دقيقة، خليك وياي. يلا. اختي تصير مرتي اعطيك شهر، واختي تصير مرتي اعطيكم سنتين. يلا. صدق عباس، خادم لك انا بخضير، انا صفا كراده عباسي، ودعتك انت راح افتح لك كاميرا وانزل لك بايه بايه، وشوف post، اسمعني، post post عباس. يلا. خادم، اذا ما طلعتك انت مو خوش زلمه. يلا. ها، خادمك، ثواني، اعطيني مجال، راح افتح live وتعال يمي او تباوع عليه، راح اشوفك وحده وحده، وراح ادخن جيجاره وانزل ليو الچلب مالتي، وهذا الچلب راح يقف في الباب، شو وقت ما تجون يرحب بيكم واني فوق. اذا خوش زلم تنطوني موعد، قولوا لي فلان ساعه انا يمك، ناقص عالزلم اختي تصير مرتي، اذا مو هسه قدام العالم كلها اطلع عنواني وبيتي واني خوش زلمه، والبيكم رجال يوصل لي. يلا عباس، شو قايل لك عباس؟ كيف يعطيك توصل لي؟ هسه مو قلت بعد ساعه اجيك؟ قلت لك بيك حظ مثلي، طلع بيتك. هسه دزيت لك اياه. شنو بيك قلب ولا انت مطعم؟ هسه انا تريدني العالم راح أنزل لك، أنا راح أنزل لك. الليل انزل وافتح الباب. عباس، طلع شنو انا بالليل؟ ما ابي احد، دزيت لك اياه. أزين، دزيت لك إذا إياه. طلعت رقم تجيني؟ الشقه دزيت لك إياه. هذا. إذا طلعت تجيني ولا؟ عباس. هذا عمي دزيت لي اياه هذا، شوف. عباس، شنو دز لي هذا؟ هذا العنوان كله. راح انزل لك، راح انزل لك. رقم الشقه. يلا شباب، راح افتح بث عباس. سكسوكه. مع الاسف اللي صار بيناتنا، هاي اول شيء نقطه انا عليها انا ما زعلان. جبت طاريك. ما يخالف. انت اللي.